السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اخواتي وحبايبي، عاملين ايه يا بنات؟ يا رب تكونوا في احسن صحة واحسن حال. هعمل معاكم النهاردة البليلة. طبعا البليلة الناس كلها عارفاها وهي غنية عن التعريف. انا هعملها معاكي النهاردة بطريقتي، طريقة حصرية مش هتلاقيها على اليوتيوب كله غير على القناة دي بس. ان شاء الله تعجبك. المكونات اللي معانا عبارة عن كيلو من الغلة. الغله بقى لو انت هتجيبيها معلبه اللي هي الكياس مفيش مشكله، لو هتجيبيها من عند العطار مفيش مشكله. اهم حاجه ان انت تنقيها كويس وتغسليها كويس جدا جدا جدا. يعني اهم حاجه ان انت تغسليها كويس. يعني انا ديت غسلاها ومصفياها كذا مره. اهم حاجه يا بنات الغله تتغسل كويس. انا بعمل الكيلو كامل ليه؟ علشان انا بفرزها. هوريكي كل الخطوات، لازم تمشي معايا خطوه بخطوه. بصي هي هتتعمل البليله هتتعمل في خطوه واحده بس انا بعد كده هوريكي انا هفرزها ازاي وهتشوفي بقى الخطوات اللي بعد كده. طيب انا معايا هنا دلوقتي انا هستخدم ايه للبليله؟ انا هستخدم رز مصري اهو. انا حاطه حوالي 4 معالق رز. انا غسله الرز ومصفياه كويس. انا غسله الرز ومصفياه كويس جدا يا بنات اهو، منقياه طبعا وغسلاه ومصفياه تمام. ومعايا 4 معالق نشا. معايا 4 معالق نشا، 4 معالق رز، كيلو غله. لو انت عايزه تعملي نص الكميه براحتك. ومعايا كوبايه ميه علشان اعمل بيها النشا، ومعايا ميه ورد. تمام يا بنات. خليكم بقى معايا لاخر الفيديو علشان تستفادوا. ولو عجبكم بقى الطريقه بتاعتي ما تنسونيش بقى في اللايك. اعملوا لايك، وطبعا فعلوا الجرس الاشتراك علشان يوصلكم كل جديد انا بعمله. وشيروا الفيديو مع اصحابكم عشان الكل ابدا معاكم. اول حاجه بسم الله. اول حاجه يا بنات انا هعمل النشا. احط الميه كده على النشا وادوبها كويس. الطريقه بتاعتي على البارد، يعني انا هعمل كل حاجه الخطوات كلها على البارد. وركزي معايا علشان تستفادي، وهتجربوا الطريقه ديت وهتدعولي. الطريقه بتاعت البليله دي مش هتبطلي تعمليها لاولادك. طبعا هي مغذيه جدا جدا للاطفال ومغذيه للكبار، وكمان اللي بيعملوا رجيم وبيحافظوا على وزنهم. ديت مفيده وصحيه وما فيهاش يعني اي بقى زيادات ولا الكنافه ولا الحاجات دي. لو انت بقى عايزه تزودي عليها حاجات من بره ماشي، انت تزودي براحتك كده يا بنات. اول خطوه انا هعملها ان انا هحط البليله بتاعتي او الغله، هحطها في حله المونيا. انا بصراحه بحب اعملها في حله المونيا، بتظبط معايا جدا. يعني انتوا شايفين لون الحله كده، القعر كمان بتاع الحله يعني لما تستوي هيبقى زي كده، مش هتلزق ولا اي حاجه. فانا هوريك انا هعمل ايه. اول حاجه بسم الله هحط حطيت كده ماشي. هجيب بقى الرز بسم الله. طب الرز ليه بقى؟ الرز دوت بيدينا قوام للبليله بتاعتنا، يعني بيخلي القوام بتاعها كده تقيل، وبيديها كمان بيخلي البليله بتاعتنا بيزود القيمه الغذائيه بتاعتها اساسي. هبدا بقى ان انا احط ميه بسم الله. طبعا ميه بارده برضو يا بنات، انا عامله كله على البارد. انا عامله البليله كده على نص الحله. هجيب ميه كمان وكده يا حبايبي. انا حطيت الميه، بصوا الميه خليتها يعني تبقى ضعف الكميه. يعني ليه؟ لان انا مش هقلبها. يعني انا حطيت كده ولا هقلب ولا هاجي ناحيتها وهي على النار. يعني انا دلوقتي ممكن اديها تقليبه، لكن على النار مش هاجي ناحيتها نهائي خالص. يبقى كده شفتوا الخطوات. ان انا هحط الرز وهحط الميه هتكون ضعف الكميه. يعني مثلا البليله عندي او الغله نص الحله، يبقى الميه لازم تكون مغطيه زي ما انتم شايفين، والميه كمان لازم تكون زي الفل كده زي ما انتم شايفين. يعني طالما هي الميه طالعه بيضه كده، يبقى انت تعرفي ان كده ايه، كده البليله بتاعتك انت غسلتيها كويس والميه بتاعتها زي الفل ان شاء الله. طيب هنا كمان اخر خطوه انا بعملها اللي هي النشا على البارد. كله على البارد يا بنات بسم الله. وهبدا ان انا ايه انزل كده بالنشا اهو. النشا برضو زي الرز كده واحسن كمان، لان هو بيديني قوام للبليله. النشا بيدي قوام للبليله وبيدي لون وبيخليها برضو جميله. يعني هو بيخليها كده ايه تبقى جميله جدا. اخر حاجه معانا اللي هي ميه الورد. انا هحط من الميه الورد كده حوالي معلقه بس، معلقه واحده. بصوا يا بنات هي معلقه واحده بس ميه ورد، بس هي دي اللي انا عايزاها.
وكده يا بنات هبدا ان انا اقلبها اهو. هديها تقليبه كده، النشا بقى مع الرز بتاعنا مع ميه الورد مع الغله. بصوا كله بقى ايه اندمج مع بعض. حطيتها على البوتاجاز، رفعتها على البوتاجاز، مش هقلبها ولا اجي ناحيتها. خلي بالك يعني، خلي بالك من النقطه دي، ما تقلبيهاش ولا تيجي ناحيتها خالص. انا معاكي خطوه بخطوه. يعني انا حطيتها كده رفعتها على البوتاجاز، هغطي عليها كده ماشي. ولما تغلي هوطي البوتاجاز خالص واسيبها بقى مع نفسها وهوريها لك برضو. وكده يا بنات البليله بتاعتي بدات تغلي اهي. هوطي عليها بقى البوتاجاز خالص واحطها على العين الهاديه، ومش هاجي ناحيتها ولا هقلبها ولا هاجي ناحيتها خالص ولا اضيف لها اي حاجه. وطبعا هوريها لكم شكلها يكون عامل ازاي بعد ما تستوي. وادي يا حبايبي شكل البليله اهي بتاعتنا. بسم الله ما شاء الله. بصوا ملت الحله ازاي، يعني هي بترمي معاكي كتير. بصوا انا ما قلبتهاش ولا جيت ناحيتها. بصوا هي مرصوصه ازاي. بصوا يا بنات بسم الله ما شاء الله اهي. بصوا الحبايه كده اتفدقت، يعني اتفتحت. حبايه كلها اتفتح كده، تعرفي ان هي استوت. وكمان تدوقيها هتلاقيها هي كمان مستويه. دي البليله بتاعت، بصوا الميه بتاعتها بيضه ازاي. بصوا الميه بيضه زي الفل، بيضه قشطه اهي. بنات شكل البليله بتاعتنا بعد ما استوت، انا جبت بقى كده زي كزرونه صغيره، حطيت فيها حبه بليله اللي هم اللي استوت. زي ما انا قلت لكم انا بعمل الكميه، بس انا ما بستعملهاش كلها، انا بفرزها. هعمل ايه بقى دوت اللي انا هستعمله. هقول بسم الله. هحط بقى السكر اللي انا عايزاه، يعني كميه السكر طبعا اللي انت عايزاها تحطيها كده. وهنبدا بقى نحط اللبن. بسم الله. كده يا بنات طبعا هي كده بالنسبه لي انا تمام جدا. يعني انت بقى لو عايزه تزودي عليها حاجه كمان زودي براحتك اللي انت عايزاه. عايزه بقى تزودي مكسرات، عايزه تحطي كنافه، عايزه تحطي عليها اي حاجه، مفيش اي. وكده يا بنات شكل الكياس اهيت بتاعتي بعد ما فرزتها، بعد ما حطيتها. بصوا انا بفرزها بالطريقه ديت، وبطلع الكيس مثلا لو هعملها بطلعه من بالليل يفك، واحط عليه اللبن زي ما انا وريتكم والسكر. بس كده ما بعملش اكتر من كده. بتطلع جميله جدا واحسن من اللي بتشتريها من بره، وانضف 100,000 مره. جربوا يا بنات، حتى لو هتجربوا في ربع كيلو جربوا الطريقه بتاعتي ديت، والله ما هتعملوا غيرها ان شاء الله باذن الله، تعجبكم جدا. وتقديمها تشوفوها معايا. بصوا يا بنات كمان انا قلت هوريكم الحله اللي انا عامله فيها. بصوا انا كده بعبي منها اهو. بصوا الحله عامله ازاي. انا قلت لكم ان انا هوريكم الحله عامله ازاي، مش لازق فيها اي حاجه خالص. يعني هي ما بتلزقش لا في الحله لا من الجناب ولا من القعر ولا اي حاجه. اهم حاجه ان انت ما تقلبيهاش، يعني انت تسيبيها زي ما انا قلت لك كده وتمشي على الخطوات. هي الموضوع كله انت بتعمليها على البارد، يعني في خطوه واحده بس بتكوني مجهزه البليله بتاعتك وبتسيبيها على البوتاجاز. اول ما بتبدا ان هي بتلاقي الحبايه بتاعتها تتفتح كده، بتعرفي ان هي استوت خلاص وبتدوقيها. يعني انت بتدوقي حبايه منها كده لقيتيها خلاص طريت كده معاكي، يبقى هي كده تمام. اتفضلوا يا حبايبي، ادي البليله الجميله بتاعتنا اهي. انضف بليله واحسن بليله واطعم بليله ممكن تدوقيها من ايديك الجميل. يا رب اللي جربها يا بنات بالف هنا وشفا يا رب. طعمها جميل جدا والله يا بنات، لو جربتوها مش هتندموا. طبعا الشتا بقى بيحب الحاجات ديت، وتعمليها كده لاولادك الصبح فطار او عشاء، طعمها روعه جدا. وطبعا ما تنسونيش بقى في الشير ولايك وسبسكرايب لقناتي. وبحبكم في الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.